روح هيا خلاص. اوه انا نخدم عجبني قامدي بهدى. هم خارجين هذيك تاع المجتمع المدني تعجبني. يا فرصة والمشري نظموا هذه هنا هاي. سنة الاجتماع. صور عبد الله. باب. لا لا ولا يخدم جاز. خلاص عليك يلا ما مبروك. هذا من التنسيق. وين ما تضبط الشباب. السلام عليكم. استنى استنى. بابا الكوفيد هذا سيد يا لطيف يا لطيف. ايوا نحن أكاديمية المجتمع المدني، جيت أنا والأعضاء نتوعي هنايا باش نعقموا السبيطار. رانا نقوم بالتعقيمات والحملات التحسيسية. في الصباح نديروا حملات تحسيسية، في الليل نجوا للسبيطار. السبيطار هي المستقطب الأول اللي يجيها المريض دائما. مع زدنا سجلنا حالة، رانا جينا نعقموا هنايا، وماذا بينا كل يوم في الليل هكا كيما هذا الوقت يلزم نجوا نعقموا. ايوه نقول واحد الحاجة، هذا هو العامل الوحيد اللي ماذا بينا الشباب تنافس عليه، هذا هو عمل الخير. ماذا بينا كامل الناس دير عمل الخير، وهذه هي وحاجه مليحة. الحمد لله، الله يعاونكم والله معنا. لا اله. اليوم نحن كشباب تابعين لأكاديمية المجتمع المدني الجزائري قمنا بحملة تطوعية ميدانية في المستشفى الكبير. قمنا بها لأن عندنا حالة مؤكدة هنا في مدينة عين صالح، وإحنا ذكرنا كما نقولوا رانا نعاونوا الجيش الأبيض، سما رانا مساندين ليه، ورانا سما رانا معاه، وسما ما راناش مخلينه وحده. يسمى كما نقولوا رانا نقوموا حنا بالعمل تاعنا كشباب، ونبينوا باللي الدولة تاعنا باللي رانا حنا رانا سما كما نقولوا رانا معاه هنا، انا مع اليد في اليد، والوقت اللي تحتاجنا رانا هنا.